السلام عليكم. كيما شفتوا في ال titre اذا قريتوه بلي بغيت نبارطاجي معكم l'expérience تاعي مع لحلو Industry. Donc الفيديو هذا ما نحوس منه والو، برك نقول لكم غير l'expérience تاعي معاهم، parce que كيما على بالكم اليوم متابعين la chaîne حرقت لي la RAM وكاع، donc حتمت عليا نروح نشري RAM، sinon ال micro على بالك طلع غير Google Chrome زعما غير quatre tabs ولا الميكرو يكراشي وكاع. كيما كاع الجزائريين يحوسوا في الانترنت كاع وين يبيعوا في الجزائر وكاع، parce que اصلا ما عندناش وما كاش كيفاش نشرو من الخارج، واذا capable نشرو من الخارج السلعة تاعك غير oublier تلحق. راني déjà شاري صوالح من الهيه ولحقني غير chargeur وتمسخير. خلينا من هذه l'histoire، ان شاء الله من بعد نديروا لها live ولا فيديو اذا كنا capable نديروا live. حوست صت كاينين هذو Digitech و Geekzone ولحلو Industry، وصت باللي غير هو اللي عنده DDR 3، parce que راه الناس طورت في DDR 4، وكي تروح تقول DDR 3 شغل تاع يخزر لك ديك الخزره تاع DDR 3، يا خو واش من العصر هاك. Donc ماشي كاع الناس عندهم دراهم، وماشي كاع الناس كي تخرج التقنية جديدة كاع يروحوا يشروها، parce que DDR 3 شغل تاع شحال 16 جيجا ولا 20 جيجا بزاف عليك، شا تروح دير DDR 4. كيما قلت لكم صات بلي عنده الحلو Industry la RAM DDR 3، ماشي parce que la RAM DDR 3 mais عنده la RAM دوك الشابين هذوك. نوضت الصباح ركبت في النقل باش نعطيكم les détails سوا سوا. عيطت لهم الو السلام عليكم الحلو Industry، ايه حنايا. قلت له est-ce que عندكم la RAM DDR 3؟ قال لي oui disponible. قلت له نجي لكم راكم حالين؟ قال لي oui bien sûr رانا حالين. قلت له انني بعيد، قلت له سما capable نلحق شوية retard. قال لي معليش خويا مرحبا بك، هضر معايا بواحد la façon شابه كاش كاين خويا تاع خلاني صح نزيد نروح نشري من عنده. Mais قبل ما نروح عندهم bien sûr رحت للجزائر، رحت وين بلاصة هذيك اللي مشهورة في الجزائر، الجزائر هي القريبة ليا 120 كيلو، وين La Grande Poste تحتها في ذوك الاخر اللي شايفين حوايج غير هما. قلت بالك اذا صرت فماك علاش نروح نشقي روحي القبة ولا نسيت اصلا وين راهم يكزيستو. المهم راه عندهم site تاعهم تعرفوا وين جايين. هيا رحت دورت فماك حوست وين كاين اللي كاع يشوفوك ديك الخزره تاع يا خو تحرش بينا، وكاين اللي شغل تاع يقول لك ايه عندي DDR 3 وراني نشوفها يوري لك ديك البلاكيطه الخضراء شغل تاع تبدا تشوف لي ذاك الاخر تاع تقول له راك تحرش بيا خو. كيما كان الحال impossible ما عندهمش. جوية الزوج الوني قلعت، قال لك تلحق فماك عيط لي، وانا ما عنديش portable مسقم، عندي portable Nokia tactile ما يمشي تمسخير دوك تاع قفالي، parce que انا gamer bien sûr نقرا les maps وكاع حفظت بلاصتهم وين جاية تمسخير Google Maps كاع يتينا، donc ديت كلش في راسي ورحت. يا كي لحقت فماك سيت ندهمس اصطاد تمسخير الاخر، سقسيت حتى شبعت، مشيت حتى شبعت، مكاش لي سامع بيهم. واحد نص ساعة وانا نمشي ولا ساعة غير ربع، بعد عيطت لهم الو السلام عليكم، قلت له انا اللي عيطت لك الصباح، قال لي ايه oui، قلت له ما صدكمش، قلت له راني غير نحوس نسقسي، يقول له قال لي بصح خويا، قال لي قلت لك كي تلحق عيط لي، قلت له ايه بصح سيت شغل نعرف غير هكا شغل تاع نسقسي وكي نلحق عندك نعيط لك. قال لي لا لا، قال لي انت قلت لك عيط لي كي تلحق، شغل بدا يهضر بواحد la façon شغل تاع مش عارف اشني الدراهم ولا مانيش عارف ولا بالسيف زعما تاع وعدتو راني. قلت له قال لي وين راك انت؟ قلت له راني ما جيت الصطاد. قال لي لا لا، قلت له وين راكم انتم؟ قال لي شوف خويا، قال لي عاود ارجع زعما تاع باش ما تعينيش، قال لي عاود ارجع ديك بلاصة وكي تلحق فماك وين نزلت في النقل، قال لي فماك انا نجي، نسيت كيفاش قالها لي، قال لي المهم شغل تاع انا فهمتها باللي زعما تاع راهم جايين يرفدوني ولا ما فهمتش، بانت لي شغل تاع يبعثوا لي طوموبيل تجي يرفدوني. خلاص كيما كان الحال عاود رجعت ديك بلاصة، الو السلام عليكم، قلت له راني قدام السبيطار. قال لك سير قدام السبيطار، قلت له اني قدام السبيطار. قال لي شوف كمل tout droit، قال لي وين تصيب الكودرو جديد ولا مش عارف هو وين بانيين كودرو جديد، قال لي باطيمات جدد دور à gauche صيبنا. ايا صحيت خويا صحيت، رحت كملت مشيت شبعت مشيه. Mais من بعد بانت باللي تاع لا لا انا كنت ما سقسينيش bien parce que سبيطار جايني à droite ولا à gauche، سما انا سبيطار كان جايني à droite، سما راني في sens contraire كاع، يعني normalement يجيني à gauche ونكمل direct ونمشي ونصيب الدخلات وتمسخير وكاع. ما عاودش عيطت له parce que déjà ب façon اللي كان يهضر فيها شغل نشعتني تاع مانيش عارف، بالك انا شفتها هكاك مانيش نكريتيكي في الاخر، mais شغل تاع ماهيش façon يهضر بها، مش كيما هضر فيها مع الصباح زعما تاع ناس ملاح وكاع. هيا حوس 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 لي نسقسيه يبعثني هاك، لي نسقسيه يبعثني هاك، ومشي انا الاول parce que كاين ناس بزاف راحوا فماك وهملت لهم parce que بلاصة ماشي حانوت، هو قال لي حانوت mais موش حانوت، شغل تاع باطيمه وتمسخير اللي راح فماك راه سير عارف كيفاه. شغل تاع بالك تبيع الكوكايين ومانيش عارف هكاك. مش نهضر على السيدين، نهضر على البلاصة برك باللي صعيبة بزاف، hardcore، vraiment hardcore. كانوا كاينين في مكتب parking، ما بغيتش نروح نسقسيهم parce que راك شايف توسوست من روحي، يقول لك راح لحلو industry. donc شايف كانوا بيعرضوا لي كاع وانا حبست في ال ceinture الزرقاء في الكاراتيه، donc مانيش niveau خشين في الدبزه. هيا حوس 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 جماعه، والله هلا ساعتين وانا نحوس، رجليا طاب وعباك الصباط قريب تقطع. تحتمت رحت سقسيت هذوك الاخرين، قلت لهم السلام عليكم تاع ال parking لحلو industry. قال لي شوف خويا دور هبط في ذي الهبطه كمل direct، normalement جاي في واحد ال bâtiment من هذوك، normal واحد ما على بالو وين جاي. وفي الاخر في ال map تاعهم ما كاش شغل زعما كيما هم دايرين، زعما انا شفت bâtiment بياض ولا عفسه مبدله، بالك map قديمة ولا. هيا كي لحقت فماك صوت سيد خارج من فما، من زهري مزية سيد خرج من ذيك الشغل تاع واحد الباب تاع زجاجي تفتح هكايا، شغل دار normal ماشي حانوت كاع. شفتو مخرج unité، قلت له هنا الحلو؟ قال لي ايه هنايا. قلت له يا خويا باش تصيبهم؟ قال لي شفتهم تحسب راهم يبيعوا في la drogue ولا. قلت له hardcore. عيطت له الو السلام عليكم، قلت له راني قدامكم. قال لي يا خو وراك؟ قلت له راني قدامكم. قال لي مشيت tout droit وصبت بالاخر، قلت له راني قدامكم. قلت له السيد هذا وين خرج من الاخر؟ قال لي بصح وين راك au juste؟ قلت له راني قدام الدار. عباك شغل انا نقول راني قدام الدار، هو يقول لي وين راك؟ est-ce que تبعت الاخر؟ est-ce que؟ قلت له راني قدامكم نجي نطبطب. قال لي لا راك قدام الدار الاخر. قلت له راني قدامكم. هيا ما والله ماني نزيد عليها يا جماعه، غير هكا هضر معايا صح، بالك نسيت كيفاش الكلمات، mais à peu près هكا تهضرت façon، مانيش نهضر على الكلمات. هيا دخلت الداخل، مصيرين وجوههم تحسب خاص غير شغل تاع عساسه رافدين السلاح في الباب هكايا، وزعما كش ما تغلط. السلام عليكم، شغل تاع جيت نقصر ولا لا تخاف تقول لك يحرش بينا ولا كش ما يبيع ليش وكاع قاعد تتعب ساعتين ولا ثلاثه. قلت له لا راهم دي trois. قال لي ايه. قلت له اللي راهم في ال site، شغل تاع ما تسقسيش هذه زعما تاع شوف في ال site وروح direct تشري ارى الدراهم، زعما même تغلط في اشارة وحيعطي لك normal، المهم شفتهم في ال site. قال لي دوك، قلت له les prix؟ قال لي les prix سوا كيما راهم في الاخر. قلت له ما كلا تعيني اشري ولا روح قوي الحس بعيد. هيا قلت له نسقسي على ال garantie، شحال فيهم garantie؟ قال لي فيهم عام. هيا صح شعلوا ولا؟ قال لي شعلوا bleu. قلت له هيا خلاص tant mieux، déjà في روحي انايا l'unité تاعي carte mère زرقاء، قريب كلش زرق. هيا ديتهم. donc باش نقول لكم باللي زعما تاع vraiment لو كان ماشي كنت محتاج وزعما ما صتوش غير هو وتاع ما تعبتش كاع ذاك التعب تاع ساعتين وجيت من بعيد وقعدت هنا، اقسم بالله غير نخرج له في وجهه تاع يا خو ربي يحفظك، شغل جيت نشوف الدعوة برك. نحكي لكم واحد الحكاية شغل تاع صرات للوالد تاعي، هو parce que fleuriste يبيع الورد وكاع، جا واحد خدم عنده طونوبيل شبحها وبوكي وشغل تاع طاحت له، parce que هنايا بقعة اللي عايش فيها زعما تاع ماشي هذيك تاع زعما نهضروا prix raisonnable، تقول له prix يقول لك ايه صح، شغل تاع يبدا يقول لك شاهو ورد تبيع فيها هكا، عفسه تبيع فيها هكا، ويروح يشري من بلاصة واحدة اخرى غالية وما يجيش عندك يشري. المهم خلينا ماناش في هذا ال sujet. هيا خدم عنده، قال له طاحت لك 350 في الجزائر تحرش تح مليون ولا مانيش عارف. قال له خلاص نعطيك 150 ومن بعد تبقى تسني 200. هيا 3 سمانات ولا 4 قريب شهر ويجري فيه، ومن بعد شغلي تاع جالية شغلي تاع تقلق مالك دراهمك اللي حناكلهم، طالو ديك 100 mille. قال له ايا هاك 100 mille وبزاف عليك، شغلي تاع قاسير وهاك 100 mille وبزاف عليك. شا داير الوالد تاعي؟ اذا جاني باغي نلحق لكم، راح حكم كاع ذاك الورد فماك سنثرو قدامه، قطعوه قدامه كما حكموش الجماعه، كان حيقطع كاع ذاك الورد. قال له شوف اذا تبان لك باللي زعما دراهم زعما عفسه خشينه، انا ما هي والو. انا بالنسبة لي باش نقول لكم باللي زعما تاع منين ذاك زعما مليح يكون عندك النيف، مليحة زعما تاع ما تخليش الناس يتقوروا عليك، parce que انا واحد من الناس نتنشع كي واحد يتقور عليا بلا سبه. إيه على بالنا باللي انت خشين، وكان ماشي انا نشري من عندك كاين اللي راح يشرو، mais ماشي هكا تتعامل مع client. هذا ما كان جماعة فيديو طويل ما تحرش. بغيت ثاني نطرق واحد ال sujet اللي خاطر اخر ما شفتو في ال titre، باللي صح est-ce que كاينه منها les prix في الجزائر غاليين بزاف. انا صح décidé ت parce que نعرف واحد عايش لهيها، قلت بالك يهبط لي من فرنسا، درت comparaison، mais vraiment شغلي تاع مانيش عارف est-ce que les sites دخلت فيهم غاليين ولا vraiment ما خرجت فيها. وهنايا نبيعو des prix شغلي تاع هابطين بزاف par rapport للدولار اللي كان تشريه 18 mille ولا مانيش عارف، هنايا راهم يبيعو ب 15 mille ولا كاين اللي يلحق حتى 14 mille. par exemple نعطيكم exemple، par exemple كيما قلت لكم هادو الحلو industry هما اللي دخلت عندهم. Digitech ندير لهم publicité. شايف، حكمت اي عفسه، زعما راني باغي نطلع ميكرو جديد، حكمت اي عفسه صبتها باللي vraiment شغل تاع غالية par rapport مش عارف processeur. زعما par exemple نحكمو هذا شحال يدير؟ 10 ملايين. كنت تروح تحوس على ال prix تاعو، parce que انا قلت بالك نهبط من الهيت تلقى رخيصه. هذو هما les sites اللي خرجوا لي، بالك كاين des sites زعما الاخر تاعهم رخيص، الله اعلم. mais امازون هذا غادي تاع اذا شريت شغل عفسه confiance وكاع. هذا خلينا ورا ما دخلتش، هذا دخلت فيه. وين نعطيكم exemple parce que مانيش باغي نطولها، ودرت vraiment comparaison بصوالح بزاف وصلت روحي مانيش خارج فيها لو كان نشري الدولار. كما كنت تشوف هنايا 888 شغل تاع كان ندير calculatrice صح ولي ذني غلط، طيح لك 889 fois نقولو 18,000 راه يدير normalement، طيح لك 16 par rapport مانيش عارف انا 10 ملايين ولا. والحلو Industries هو اللي رخيص كاع فيهم بزاف صوالح، زعما مانيش عارف les cartes mères ولا même. هنايا شوف مرة يبدا من 949، مانيش عارف. لا انا مانيش نعرف نحسب ولا مانيش عارف ندخل في les sites، mais شفت باللي مانيش خارج فيها لو كان نشري الدولار ونهبطها من لهيه ولا même الاورو اللي راه في 2000. نقولوا اميرسي هادي زعما شحال تصيب prix تاعها؟ هادي 172 اورو، سما 173 اورو هكاك. هذه بلا شغل تاع مش عارف لا livraison frais ولا fois 22,000، 3,800,000، وهنايا راهي 2,800,000. مانيش عارف، قولولي 168، سما كاع راهم يدورو في 3 ملايين. هنايا وين راه ال prix؟ مكاش 210، 4 ملايين، 156، 134. donc les prix شغل تاع راهم vraiment raisonnables، غير حنايا برك على جال الدولار راهو هابط طالع، الدينار تاعنا راه هابط، الاورو راه الاخر، راهم les prix جونا غاليين. mais كي comparيت زعما بغيت نطلع PC، صرت بلي تسقامني في الجزائر نشري خير بزاف، تربح normal ديك 2 ملايين 3 ملايين par rapport كان نشريه من الخارج. هذا ما كان، ان شاء الله تكون الفيديو هذا ما كانش طويل، المهم وين ندير live، mais معليش بغيت نpartager معكم l'expérience ونقول لكم رايي في les prix، parce que كي بغيت نشري شفت بلي كاينه différence وكانت عندي possibilité نهبط من لهيه، بالك الناس اللي تهدر ما عندهاش possibilité تهبط من لهيه، هذاك راهي تبان لهم رخيصه وبالك كاين des sites خير. هذا ما كان، قولوا لي الراي تاعكم في les commentaires، وان شاء الله اذا لحقتوا لهذا الدقيقه. هذا ما كان، نشوفكم ان شاء الله.